بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الكرام، أخرج مسلم في صحيحه عن العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ذاق حلاوة الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. أيها الكرام، من يتأمل في المجتمع يجد المجتمع على صنفين: صنف منهم تعساء بائسون معترضون ناقمون، لا تجد المتفائل أبدا، وقد تجدهم أحيانا يركبون أحسن المراكب ويسكنون في أحسن البيوت ويأكلون أحسن المآكل ويلبسون أحسن الثياب، لكنهم مع هذا تعساء بائسون. وتجد صنف آخر من المجتمع عليهم علامات الرضا والطمأنينة والراحة والانشراح والفرح والسرور والتفاؤل وحسن الظن بالله تبارك وتعالى. وقد تجد البعض منهم مريض بالأمراض المزمنة أو فقير معدم لا يجد شيء. ما الذي باعد بينهما وما الذي أوجد هذا الفرق والبعد الشاسع بينهما؟ إنه حلاوة الإيمان إذا خالطت بشاشته القلوب. فقد جاء في حديث أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. فالإيمان أيها الكرام له حلاوة تفوق كل حلاوة، وله طعم أجمل من كل طعم، وله مذاق رائق وجميل. يجد هذا الطعم من خالطت بشاشة قلبه الإيمان. وأعظم ما يمكن أن يتحقق به الإيمان ويجد المسلم به هذه الحلاوة أولا الرضا عن الله تبارك وتعالى. فلا تجد الإنسان راض عن الله تبارك وتعالى وعن كل ما قدره عليه وكتبه له إلا وتجده مرتاح البال مطمئن، لأنه يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه. فما أتاك فهو مقدر لك قبل أن تخلق، وما صرف عنك فهو ليس لك. لذلك تجد الإنسان مرتاح مطمئن، لأنه يعلم أن هذا الشيء له وقد أتاه، وهذا الشيء ليس له ولم يكتب له. فتجد في راحة وطمأنينة حتى وإن أصابتها المصائب. نعم، تجده مرتاح حتى وإن أصابتها المصائب، لأنه يعلم أن هذه المصائب التي تصيبه هي عند الله في الميزان لها مكان عظيم. عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. ومن أعظم ما يمكن أن يرضى به الإنسان عن الله تبارك وتعالى تحقيق التوحيد والعبودية لله تبارك وتعالى، أن يجرد الإنسان قلبه من كل شيء إلا من الله. فإذا أحب
أحب لله، وإذا أبغض لله. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من أحب في الله وأبغض في الله ووالى في الله وعاد في الله فقد استكمل الإيمان. لأن ما في شيء يدفع لهذه المحبة أو العداوة إلا محبة الله تبارك وتعالى، فتجده ما يدفع لذلك إلا القرب من الله، وما يبعده عن ذلك إلا رغبة فيما عند الله تبارك وتعالى. فتجد هذا الإنسان مرتاح، حتى إذا قدم الخير تجده لا يرجو من ذلك أي أمر، لأنه يقدمه لله. فإذا وجد في ذلك شكرا فبها ونعمت، ما وجد شكر ما يرجو، لأنه لم يقدم هذا الشيء وهو يرجو من ورائه شيئا، وإنما أحب وأبغض وعاد ووالى لله تبارك وتعالى، لأنه قد استكمل الإيمان واستكمل التوحيد وحقق العبودية. والله تبارك وتعالى غني عن كل عمل يقدمه الإنسان. لو أن الإنسان عبد الله من أول ما يخلق حتى يموت ما أدى شكر نعمه. النبي عليه الصلاة والسلام يقول في الحديث القدسي الذي أخرجه مسلم: قال: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك في ملك شيئا. ولو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملك شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. المخيط إذا دخل البحر يخرج بشيء؟ ما يخرج بشيء. فكذلك ملك الله. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. الأمر الثاني مما يحقق به الإنسان حلاوة الإيمان الرضا بدين الإسلام. يعلم الإنسان أن هذا الدين هو الدين الذي ارتضاه الله تبارك وتعالى لعباده، ولا يمكن أن يدخل الإنسان الجنة بدين غير هذا الدين، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه وجد صحيفة من التوراة فجاء بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو فرح، فقال: يا رسول الله هذه صحيفة من التوراة. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم قال: أو في شك أنت يا ابن الخطاب؟ عندك شيء؟ لقد جئت بها بيضاء نقية، والذي نفسي بيده لو كان أخي موسى حيا ما وسعه من اتباعي. خلاص كل دين سوى الإسلام باطل، فيرضى الإنسان بهذا الدين الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم عن الله تبارك وتعالى، ولا يمكن أن يقدم على هذا الدين شيئا، فكل ما جاء به الإسلام مقبول عنده، وكل ما رده الإسلام فهو مردود عنده. إذا كان الإنسان بهذا المستوى وجد حلاوة الإيمان. الأمر الثالث الرضا بالنبي صلى الله عليه وسلم نبي الرسول. إياك أن تعلم أن أي طريق سيدخلك إلى الجنة غير طريق النبي صلى الله عليه وسلم. لا يمكن أن تسلك طريقا غير طريق النبي صلى الله عليه وسلم ثم تجد الجنة أبدا. يقول ابن عباس يقول أبو هريرة رضي الله عنه لابن عباس رضي الله عنهما قال: يا ابن أخي إذا حدثتك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فلا تضرب له الأمثال. لا تقول قد يكون ما الذي يقصد يحتمل كذا، لا، النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي قال، خلاص. فلا وربك لا يؤمنون حتى
حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيار. خلاص هذه اختيار أمام أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتى بشيء قبلناه لأنه قد جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، لأننا ارتضينا النبي صلى الله عليه وسلم نبيا رسولا، فكل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم عن الله قبلناه. لذلك كان من نواقض الإسلام 10 الشك في شيء مما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، مو عدم قبوله، الشك فيه فقط. تشك هذا ناقض من نواقض الإيمان، لا بد أن تقبله حتى وإن كان يخالف هواك. نعم، حتى وإن كان يخالف هواك، لأنه قد جاء به النبي صلى الله عليه وسلم وأنت عبد لله اضطرارا، شئت أم أبيت فكن عبدا له اختيارا سبحانه. لذلك تقبل كل ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، ويدفعك لذلك محبتك للنبي صلى الله عليه وسلم. انظر إلى تعظيم الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم. عروة بن مسعود الثقفي بعثته قريش وكان سيدا لقومه ليفاوض النبي صلى الله عليه وسلم في صلح الحديبية، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ورأى تعظيم الصحابة له، فلما رجع إلى قريش قال: يا قريش، ألا أدلكم على ما فيه خير لكم؟ قالوا: بلى. قال: خلوا بين الرجل وبين غيره، فوالله لقد قدمت على الملوك والزعماء والرؤساء فما رأيت أحدا يعظم أحدا كتعظيم أصحاب محمد محمدا، والله ما التفت في ناحية إلا والتفتوا إليها جميعا، وما أمر أمرا إلا ابتدروه، وما توضأ وضوءا إلا اقتتلوا على وضوئه، من تعظيمهم للنبي صلى الله عليه وسلم ومحبتهم له، لأنهم يعرفون أنهم بالنبي صلى الله عليه وسلم نجوا من النار ودخلوا الجنة بالنبي صلى الله عليه وسلم، فكانوا لذلك معظمين للنبي عليه الصلاة والسلام، معظمين لسنته. عبد الله بن عمر رضي الله عنه يذكرون عنه من شدة تعظيمه لسنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا خرج في سفر فمر بشجرة جلس تحتها، فلما سألوه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم جلس تحت هذه الشجرة. هذه من الأمور العادات، يعني الأمر فيها سائغ والأمر فيها واسع. ما الذي دفع عبد الله بن عمر أن يفعل هذا؟ محبته للنبي صلى الله عليه وسلم. فبقدر محبتك للنبي صلى الله عليه وسلم يعظم أمره وتعظم محبته في قلبك، وبقدر بعدك عن أمره صلى الله عليه وسلم تبتعد عن محبته صلى الله عليه وسلم. إذا كان الإنسان محققا لهذه الأمور وجد حلاوة الإيمان، وإذا ذاق حلاوة الإيمان كانت كل الدنيا هينة. عاتكة زوجة عمر بن الخطاب رضي الله عنه غضب منها يوما فقال: والله لأسؤلك. قالت: أو تخرجني من الإسلام؟ قال: لا. قالت: فبما تسوقني إذا؟ هذا المحك، أنا أخرج من الدين؟ لا، إذن أي أمر دونه هين. لذلك كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. أعظم ما يمكن أن يصاب الإنسان يصاب في دينه، لأن إذا ذهب الدين فلا فائدة من حياته إذا. فإذا حقق الإنسان هذه الأمور ذاق حلاوة الإيمان. أبو سفيان لما قدم إلى الشام إلى هرقل وكان كافرا يومها سمع به هرقل فأرسل إليه ومن معه، ثم قال: إني سائلك عن هذا الرجل فحدثني عنه، يقصد النبي عليه الصلاة والسلام. ثم قال لأصحابه: إن كذبني فكذبني، قولوا كذب. فسأله قال: من يتبعه؟ ضعفة القوم أم أسيادهم؟
قال إذا دخل أحدهم إلى الدين هل يخرج منه سخطة فيه يعني كرها له؟ قال لا. قال فكذلك الإيمان إذا خالطت بشاشته القلوب. إذا حس الإنسان بحلاوة الإيمان لا يمكن أن يرجع مهما عذب ومهما أوذي، لا يمكن أن يرجع. لماذا؟ لأنه إذا وجد حلاوة الإيمان وجد مع هذا الإيمان الأمن، ووجد الطمأنينة، ووجد الأمان. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وإذا تحقق الإيمان في قلوب الناس كلهم ووجدوا بذلك أمانا وطمأنينة وراحة وانشراحا تحقق الأمن في المجتمع. هل تجدون شخصا يجد حلاوة الإيمان في قلبه يعتدي على حقوق غيره؟ ما تجد. لا يمكن أن يعتدي على حقوق غيره، لأنه يعلم أن اعتداءه هذا ينقص من إيمانه، وبالتالي تجده يحرص على أن لا يخدش إيمانه شيء ولا يخالط هذا الإيمان شيء فينقصه. لذلك تجد الإنسان إذا خالطت بشاشته القلوب ووجد حلاوة الإيمان حرص على حماية هذا الإيمان حتى يلقى الله تبارك وتعالى بهذا الإيمان الذي حفظه. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجعل خير أعمالنا آخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.